شكون هذا رشيد الوالي؟ دابا انا ما كندخلش في هذه المزايدات. واش جاب رشيد الوالي لبن كيران؟ شيء خايب يعني. شكون هذا رشيد الوالي؟ دابا انا ما كندخلش في هذه المزايدات. واش جاب رشيد الوالي لبن كيران؟ بن كيران كيجي كيقول لك علاش درتي ذاك الفيلم خايب، ولا ذاك المسلسل خايب، ولا ديك المسرحية ما كنتيش هو هذاك. انت غادي تتابعو كتقول له لا ما كاش خصو يقول. شكون انت باش تنصح بن كيران؟ لا بصح، والا غنطيحوا في ذاك القرون في التسليس. و دابا هما شي وحدين كيحاولوا يحرضوا هاد الناس اللي كيشتغلوا في الميدان الفني ضد احزاب اللي عندها توجهات دينية او اسلامية كيف تيقولوا، باش يخلقوا واحد الصراع واحد التناطح بيناتهم. يا سيدي انت هو ما عمر شي واحد جاب دخل فيك وقال لك علاش قلتي ذاك الكلمة، ولا علاش درتي ذاك المشهد ولا كذا، ما قالكش. هو خليه يدير شغلو وراه عارف شنو يدير، وانت عطية الثقة.